يسعد أوقاتكم. بعد غياب طويل عن القناة رح نعمل وصفة البانكيك. نحتاج 4 بيضات، نفصل الصفار عن البياض ونخفق البياض لحتى تصير معنا رغوة كبيرة. نحتاج 5 ملاعق كبيرة من السكر، نضيف السكر تدريجيا لحتى تصير عنا كريمة متماسكة بهذا الشكل. نضيف ملعقة من الفانيليا على الصفار ونخفق منيح. بعد هيك نضيف ملعقتين من الزبدة المذابة، نخلط منيح ونضيف نص كوب من الدقيق تدريجيا. صار عنا القوام متماسك. نضيف ربع كوب صغير من المية المغلية ونخلط ليصير القوام ناعم مثل هيك. نضيف ملعقة صغيرة مليانة من ال baking powder مع ملعقة ماء مغلي ونخلط منيح. نضيف البياض تدريجيا، نخلط المكونات، التحريك يكون على الخفيف. لخبز البانكيك على نار هادية جدا بمقلاية صغيرة. نضيف 3 كبايات من الخليط، مدة الخبز 3 دقائق بس ترتفع هيك ويظهر فقاعات. نقلب البانكيك ليتحمر من الجهة الثانية دقيقة واحدة بس. وهذا أبسط بانكيك ممكن تحضروه. وبس هيك والله. لا تنسوا الاشتراك بالقناة و like للفيديو.